مساء الخير، نورنا. مساء الخير تاني. سلام. حضرتك تطلب ايه؟ نسكافيه. السكر قد ايه؟ سكر زيادة. سكر زيادة؟ ولو اني مش محتاج سكر خالص، السكر موجود هنا كله. حضرتك تشرب ايه؟ اي حاجة سخنة. اي حاجة سخنة ما عندناش. حضرتك عايز نسكافيه صح؟ سكر زيادة. هو النسكافيه مش سخن ولا ايه؟ سخن صح. عايز تشرب ايه حضرتك؟ عايزة نعناع. ما عندناش نعناع، خلص خلص. عايز حاجة ساقعة. حاجة ساقعة؟ حاجة ساقعة ايه؟ بيبسي. وحضرتك مش مقاطع ولا ايه يا فندم؟ انا اللي عايزاه مش هو. انا دمي فلسطيني، انت دمك ايه؟ لا انت دمك شربات. الاهلي شغال. ما بشجعش الكورة. بس تعرف الاهلي صح؟ عارف اكيد. اول ما تعرف اهلي. سكر بقى ها؟ اثبت عندك. اتكل على الله. اتكل على الله. اتكل على الله ازاي يا فندم؟ اتكل على الله ياما يا حبيبتي. طب حضرتك بالراحة بقى. شوف انت رايحة فين الاول. حضرتك بتمسكيني كده ليه يا فندم؟ في ايه؟ انا عملت حاجة ضايقتك؟ طب انا اللي عايزه مين؟ انت عايزه مدير ليه؟ انا عايزاه. طب حضرتك عايزاه ليه؟ انت مالك انت اللي عايزاه؟ هو في حاجه حصلت يا ستي؟ انت مالك؟ روح هات نزيل. طب حضرتك طب روحي كده ليه؟ طب روح هات اللي مشغلين. انتوا حرين، بس خلي بالك على نفسك. استاذ بيكو تعالى شوف يا استاذ بيكو اللي احنا فيه ده عبط ده. لا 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 انت عبيطه؟ لا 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 قولي لي انت عبيطه. لو مريضه تعالي، لو مريضه تعالي. استاذ بيكو ايه يا استاذه ده؟ مش انت عايزه المدير؟ تعالي يا فندم. مش انت عايزه المدير؟ هو ده اللي مشغلين؟ ايوه. طب شيل الزفت ده. طب قولي انت عاوزه ايه؟ الزفت ده استاذه ممكن بعد اذنك تجيب لنا مدير؟ ما هو ده المدير يا ست. هات لنا مدير. يا لهوي يو كلمت. طب شيل الاول. خلاص هو مش موجود. طب شيل الاول. طيب هات كلمه تشوف الحوار. هو خلاص مشي اهو. خلاص ده كان مقلب. لو حابب نذيع قول ذيع. ايه المسابقه؟ مسابقه اسئله ثقافيه. تمام تمام. ايه اجمل فيلم عملته سعاد حسني؟ سعاد حسني؟ لا مش ممكن مثلا مساء النور. ينفع اشارك معاكم؟ اكيد طبعا. بجد؟ طب انتوا بتعملوا ايه يعني؟ اتكلم طيب معايا. ثانية واحدة بس. ثانية واحدة تعالى كده بس. اطلع هنا يا كابتن. هو ايه اللي اطلع هنا يا عم؟ هو مين اللي جايبه ده يا جماعة؟ هو ايه اللي جايبه يا عم؟ طب استنى. طب انت بتمسك فيا ليه؟ طيب طب ثانيه بس. استنى اديله فرصته. طيب يعني انت بتتكلم كده ليه يا عم؟ يا عم سلم يا عم. انت وشك مش دافع في الكاميرا. انت وشك مش جاي. انت وشك مش دافع معايا في الكاميرا. ثانيه بس. طب هو اللي مش وشك مش دافع معايا؟ انت عبيط ولا ايه؟ شوف مزح حمور كده. استنى حبيبي تعالى. يا عم انت عبيط ولا ايه؟ انت بتضحك على ايه؟ بقول لك تعالى كده ثاني. انت مش شايف طريقتك؟ انت مجنون. طب هكسب كام بقى؟ ها هتكسب يا عم. يا عم ايه اللي انت ايه اللي انت بتعمله ده؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ اللي انت بتعمله ده اللي انت ايه ده بس كده واحد؟ لا تعالى برضه كده حبيبي تعالى كده. شاور كده. شاور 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 بس شاور. طب ايه ده؟ طب كده لو حابب نذيع. انا عايز ادور الجنان ماشي، واعمل ماسك كده غايب. تمام. واعمل ماسك. تمام ماشي. بس والشعر كده مظبطه من فوق. بس ايه يا انت مالك كده؟ شكلك مش مظبوط ليه؟ لا اله الا الله. نفسك يا عم. ايه مالك؟ يلا في ايه مالك؟ هتظبط نفسك مالك.